تخيلوا معي أن هناك حقد على المسلمين عمره أكثر من 800 سنة تدفع ثمنه اليوم طيور الإيواز. تعود الحكاية إلى قرية الكاربيو دي تاغو الواقعة قرب مدينة توليدو إسبانيا. وفي 25 يوليوز من كل سنة يقام مهرجان قطع الرؤوس الذي يعرف باسم سانت جيمس، وأثناءه يقوم الفرسان بجذب رؤوس الإوز المتدلية حتى ينفصل رأسها عن جسدها. وسبب إقامة هذا المهرجان هو إحياء ذكرى معركة العقاب التي انتصر فيها الإسبان على دولة الموحدين وقطعوا رؤوس 70,000 مسلم، فلذلك يشبهون دولة الموحدين بإيوزا. فلا تستغربوا إخوتي من هذا الحقد، ففي كتاب مغرب لا يقهر ولكن للأستاذ علي الريسوني التطواني الذي علق على الوصية التي كتبتها الملكة إيزابيلا في فراش موتها قائلة: أوصي وأنصح وآمر بالطاعة النهائية للكنيسة الكاثوليكية والدفاع عنها دائما وأبدا بكل غالي ونفيس من الأموال والأرواح، وآمركم بعدم التردد في التخطيط لتنصير المغرب وإفريقيا إلى آخره. فقد علق الأستاذ الريسوني: لا زالت تصدر أحيانا عن المسؤولين الإسبان والأوروبيين إشارات في الوقت الحاضر توحي بأنهم يعملون بهذه الوصية ومراعون لها حتى في أيامنا هذه، ولا زال معظم التعامل الرسمي والشعبي الإسباني مع المغرب يصب في هذه الوصية إلى اليوم.